كنتواجدوا الان بمعرض السيارات ديال اوتوكاز في هذه الفترة بالذات اللي من 13 حتى 22 ديسمبر. كاين معرض السيارات الاول ديال السيارات المستعمله. هذه الفترة هذه ممكن الزبائن ديالنا يستافدوا من عروض ممتازه، منها vignette ديال 2025، vidange gratuite وعام ديال الضمان، بالاضافة الى l'assistance والتمويل المجاني. كاينه تقريبا اكثر من 500 طوموبيل اللي معروضة الان على مدى هذه الفترة هذه، وهذا المعرض كيمتد ما بين الدار البيضاء وسبعة المدن اللي فيها اوتوكاز، اللي منها الرباط، سلا، Tanger، فاس، وجده، اكادير ومراكش. هاد السيارات هادو اللي كاينين c'est multimarques، يعني جميع الماركات ديال اللي كاينه في السوق المغربي. وعندنا واحد عرضين ممتازين اللي كيتمثلوا في واحد deux modèles اللي فيهم 0 كيلومتر، c'est-à-dire هاد 0 كيلومتر اللي كيمتازوا بان الزبون هو اللي كيفتتح ال kilométrage ديال هاد السيارات هادو، وفيهم ال garantie ديال ال constructeur. هاد السيارات هادو اللي هما اوبل موكا و جيب رينيجيد hybride، هادو السيارات اللي كينتميو لاكبر صانعي السيارات في العالم. هناك اوتوكاز.ma، هذه المنصة الرقمية اللي فيها جميع هاد السيارات اللي ممكن الزبائن ديالنا يتفحصوهم وممكن يشوفوا جميع الصور و les équipements اللي كاينين في الطوموبيلات، بالاضافة الى الثمن ديالها، وممكن انهم يعني يقوموا بحجز سيارة من السيارات، وواحد من المستشارين التجاريين ديالنا يتصلوا بهم باش يقدموا لهم نصائح ويد العون لاستكمال البيع ديال السياره.